والله ما دخلني وما بعرف شيء عن السرقة. لما خلصت شغل حطيت ايدي بالجيبة ما لقيت المفاتيح، قمت رحت على بيتي واجت الشرطة اخذتني. والله ما دخلني، والله العظيم ما دخلني. يا ربي دخيلك، ليه عم يفصلني؟ ياسمين، الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. تأمرني، كيفك؟ ضايقوك شيء؟ شو ما في تفضل؟ مشان الله لا تواخذني، تفضل استاذ وليد. طمنوني شو صار؟ الله كان صباح الخير. صباح الخيرات. ماما، الاستاذ وليد رفيقي بالشغل. اهلين يا ابني، اهلين، تفضل. كيفك امي؟ الحمد لله. وين كنت امي؟ ماما ما قلت لك بعته يجيب غراضين، بس لقى المحل مسكر. تفضل يا ابني، تفضل. شكرا. ببساطة الزلمة تنازل عن حقه وقدرنا نثبت براءته لنوار وانه المفاتيح مسروقين منه سرقة. الحمد لله اجت على خير. الحمد لله، الله يكتر خيره هالزلمة، باينته آدم. أنا بدي فوت أرتاح. طيب أنا عن إذنكم. وين رايح؟ كمل قهوتك على القليلة. شكرا كثير أستاذ. ولو هذا واجبنا. تفضل أستاذ وليد، تفضل. طيب. عن جد شكرا كثير أستاذ وليد، والله من دونك ما كنت عرفانة شو بدي ساوي. لا تحكي هيك، ولو هذا واجبي. بس يعني شو في أستاذ وليد؟ احكي. أنا آسف بس يعني أخوك من وين بيعرف هدول الناس؟ معقولة أخوك عم بيشتغل بكباريه؟